بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا اليوم درس جديد. نعرف بطيت عليكم شوية. ان شاء الله من اليوم راح نرجعوا للدروس تاعنا اللي كنا بدينا فيها. بعد ما طلبوا البنات نكمل في الدروس، بصح اليوم غادي ندير طابلية خاصة بالبنات. بعد ما كانوا بعد مجموعة من البنات طلبوها مني، راح ندير طابلية بعمر 9 سنوات. لو كنت درت فيديو كيفاش فصلوها كيفاش خيطوها، جزء من الفيديو متحالي تاع كيفاش نفصلوها. على هذا الشيء راح نوريكم الفصالة على الورق. انا ندير على الورق لكن كانه على القماش، ماش غادي يكون فرق، برك الخياطه راح نوريها لكم على القماش. برك ما تنساونيش بجام وسبسكرايب ان شاء الله الجميع تقدروا تفهموا عليا. بون نفرضوا هذه قطعه قماش تاع 1 متر، هذه 1 متر وهي هنا على 2. حنا هذه نقسموها، نزيدو نقسموها، نطويوها على 2 مرة ثانية هكذا. هذه الحافة نحاولوا نقصوا جزء منها، جزء نقصه 30 سنتيم. 30 سنتيم انا غادي ندير 10 سنتيم، نتوما ديروا 30 سنتيم. 30 سنتيم هو اللي نخدموا به الجزء العلوي بالمئزر. المئزر راح تشوفوه الفوق، انا حطيتها لكم الفوق. ونحاولوا نقصوا هذا الجزء العلوي، قلنا 30 سنتيم. 30 سنتيم هي نفصلوا بها الجزء العلوي. هو فصلته سهله، خياطته سهله، ما يكون لا وقت لا والو، يعني بساعه ساعتين تكونوا مكملينه. ونعاودوا نحسبوا كغيردو عرض الظهر، عرض من الكتف، قلنا من قبل من الكتف الى الكتف. سمحوا لي الحس تاع اللوطو بالله الثقه. هنا قلنا 30 سنتيم. عرض الظهر الطفله بعمر 9 سنوات هو 30 سنتيم. ونقلعوه الزياده، هذا الزياده من بعد نخدموا بها جيوب. حنا عندنا هنايا طحنا 60 سنتيم، نقسموها على 4 ونخدموا بها الجزء العلوي. نديروه الرقبه، نديروه الرقبه ب 6 سنتيم. نفرضوا هذه 6 سنتيم وهذه 6 سنتيم، وننزلوا ب6 سنتيم ونرسموا الرقبه بهذه الطريقه ونقصوها هكذا. نديرو من هنا هذا الكتف هو نديرو 10 سنتيم وننزلو 2 سنتيم ونرسمو نقطة الكتف الجديدة. عاودوا ننزلو من هنا من اعلى نقطة وننزلو بارتفاع الظهر. ارتفاع الظهر الطفلة بعمر 9 سنوات هو 16 سنتيم، ننزلو ب 16 سنتيم. نفردو النقطة هذه 16 سنتيم، نفردوها تجي هنايا، نعينو نقطة. عاودوا من هنا من هذه النقطة نحسبوا عرض الظهر، عرض عفوا لو تور دو بواترين، عرض الصدر. عرض الصدر هو 70. 70 نقسموها قسمة 4 تجي 25. 25 نزيدوا لها 2 سنتيم حق الخياطة ونرسمو هكذا 25 من هنا 25 ونرسمو من هذه النقطة ندخلو منا شويه هكذا ونخرج.
هذا القصة. وهذا الجزء العلوي، انا ما يجيش طويل كاع كيما هكا، حاول نقص منه شويه. هذه قلنا من هنا 30 سنتيم هكذا. هذا هو نوخرو الظهر على جهه هكذا، ونجو نخدمو دوكا على الامام. ننزلو عملنا ننزلو من هنا، ننزلو بحوالي 10 سنتيم. 10 سنتيم تجي هنا، ونرسمو دائرة تاع الامام، ونخدمو على لو دوفون الامام، ونقصو كيما هكذا الامام، ونعاودو نفتحو الامام، لان الامام يجي مفتوح هكذا. دونك ناخدو الجزء السفلي على 4 هكذا، على 4 نجيبو جزء بهذه الطريقة ونحطوه هنايا، نزيدو من هنا لهنا حوالي 14 سنتيم، ونهودو بطريقة عمودية، ونقصو هاد الزيادة هكذا. هذه 14 سنتيم غادي تقولوا لي تاع لي زدتيها، هذه باش نديرو فيه لي بلي، باش يجي فيه شويه لي بلي. ناخذوا الظهر ونوخروه على جهه مع الظهر، والامام كذلك نقصوه على 2. عفوا هذا الامام، devant ظهر دو. ناخذوا هذه القطعه اللي بقات لنا، نقسموها على 2 ونرسموا بها ونصنعوا بها الجيوب. ونديروا 20 على 18، العرض 20، العرض 18 والطول 20 بهذه الطريقه. شوفوا الطابليه ما كاش اسهل من الفصال تاعها. الا ما فهمتوش هاد الطريقه ما نظنش راح تزيدوا تفهموا طريقه اخرى. ما كانش اسهل من هذه الطريقه اللي راح وريتها لكم. طريقه سهله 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 سهله. انا راح نديوها بلا فيرميتور، لان الفيرميتور احسن بالنسبه للاطفال، احسن من لي بوطون. وهذه هي، هادو لي بوش، جيوب بوش. وهذه هي، ونعاود نديرو مراجعه خفيفه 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 خفيفه. بون قلنا نقلعوا ناخذوا قطعه فيها، ناخذوا قطعه قماش فيها 1 متر نقلعوا منها 30 سنتيم، ونوخروا الباقي نسيت ما قلت. الباقي نخدموا به الجزء العلوي نخدموا نديروا لو دوفون، نديروا 30 سنتيم 60 سنتيم نقسموه على 4، ونخدموا رقبه 6 على 6، نعاودو نهبطو ب16 سنتيم، ونديرو دوران الصدر 70 سنتيم نقسموه على 4. يعني قياسات جميع قياسات اللي تلقاوها نقسموه على 4، مقل ارتفاع الصدر اللي يبقى ثابت ما يتغيرش. نسيت ما قلتلكمش على الطول تاع الطابليه. هنايا انا درت فيه حوالي 83 سنتيم.
ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ودوك نروح دوك نخيطو ونزيد نفهمكم اكثر على ماكينه الخياطه شويه هكا وتشوفوا خياطه. تبعوني مليح مليح. نجيبو الجهه السفليه دوك نخيطو الامام مع الظهر نجمعوهم. نبغي نجمعهم هما الوالا قبل ما نخيطهم كلتا الجهتين. نجمعهم حوالي 1 سنتيم. اللي عندها ماشينه تاع السيرجي دير السيرجي. انا راهي قاست لي صراحه مانيش نخمم باش نصنعها حتى نشيخ دخرى ديريكت. خاص شي ديك الخضراء عاودتها شحال من خطره وفزدت لي. دوك راني نحوس نشيخ دخرى ديريكت. بون جمعنا الجهه نعاودو نخيطو الجهه الثانيه. خيطة الطابلي سهلة يا ربي تدي معك هاد الساعة. شوفوا دوك راح نخدمو لي بليات نخدمو تاع الامام نعاودو نخدمو تاع الظهر. السلام عليكم اخوة. بون بعد ما خيطنا البيي كيما راكم تشوفوا دوك راح نجمعو الجوانب كلتا الجهتين. نسقو البيي مع البيي كيما هكا. نحاول نجمعو جوانب. دوك كملنا الجهة العلوية بهذه الطريقة نظنها مفهومة. الاول خيطنا الاكتاف مع بعض، من بعد لصقنا البي على كلتا الجانبين ايمن وايسر، من بعد خيطنا الجوانب من الجهتين. ودوك راح نجمعوا القطعة العلوية مع القطعة السفلية. دقيقة نرجع لكم. بعد ما خيطنا الاكتاف ناخذ البي. هنا عندي تقريبا حوالي 3 متر. نديرو البي لي مونش، ناخذ الوجه تاع لي بي راكم تشوفوا هكذا ونحطوه من هنا. نحاولوا نلصقوا البي على الاكتاف. هي طريقه سهله والطابليه الطابليه اسهل حاجه يمكنكم تخيطوها تبداو تعلموا فيها. ما تقولوا لا نخافوا ولا والو، هي سهله بزاف، ما راحش تجيكم غاليه. يا ربي تنقابلكم السلعه
35 هكا، 35,000. كنا شفنا كيفاش لصقوا البيي نظن على الرقبات، لكن تما خدمنا البيي بالقماش، بنفس القماش، لكن هذا هنايا شوها احسن هكا. ونقصو ودوك نروحو على الظهر بهاد الطريقة، نطويو البي هكذا ونخيط. عفوا شوفوا كيف خرج شباب. بون خيط انا الكتف الثاني، نعاود نرجع لكم باش ما نطولش عليكم في الفيديو. بون السلام عليكم اخا. بعد ما فصلنا الطبلية على الورق كما قلت لكم الفيديو تاع الفصاله نتحالي، دوكا نخيطو، نحاول نخيطو نوريكم هنا بطريقه احسن. نقطبو نحكمو الوجه تاع الظهر مع وجه الامام، ونخيطو اولا الاكتاف، نخيطوها على بعد 1 سنتيم كما العاده. متنساوش بورانداري على اليوتيوب باش ما تنحلكمش الخياطه. خيطوا الكتف الثاني، هكذا كما تشوفوا. دوك فتحوه هكذا بهذه الطريقه، نجيبوا البي تاعنا. انا عندي هنايا تقريبا حوالي 3 متر، جبتها بهذا الكولير باش يجي شباب معاه، ونحكموا بيه على الوجه تاعها ونحطوها هنا ونخيط. بعد ما كملنا الخياطه شوفوا كي خرج. دوك نديرو البي على كاع التور ونولي دقيقه نرتب. شوفوا قربت لكم الكاميرا، نخيطو
بسم الله. شويه البيه الاولى راح تجي وحده، تشوفي وحده. راح نفهمكم عند الظهر كيفاش يجوا. دوك وصلنا للظهر. الظهر نديرو وحده هنا، قلنا بعدو من الجانب نحسبو 8 سنتيم، ونديرو بليه تاع 2 سنتيم، وبليه الزاوجه نديروها عند البانس اللي درناه. نديرو وحده كيما هاك، وحده تشوفي وحده عند البانس بهذه الطريقه. البانس تكون مع البانس، البانس الاماميه مع البانس الخلفيه نخلطوهم مع بعض. شوفوا هنا، نحسبوا من هنا، نحسبوا 8 سنتيم هكذا. نعاودو من هنا، من الجانب هذا هنايا ندخلو تاني ب8 سنتيم، نعينو نقطة. بون نشدو هاد عندنا هاد النقطة، نديرو بليه، عفوا نديرو بليه بهاد الطريقة، نديرو ايبانك. نعاودو نفس الجهة الثانية كذلك، ونديرو بليه. ونشوفو صيبو، هذه هي جات قدها بليه، ديرو فيها حوالي 2 سنتيم، عينكم هي ميزانكم 2 سنتيم. ونعاودو نديرو حتى الظهر، نديرو هنايا بليه، نخدم لي بلي باش ما نطولش عليكم، نعاود نرجع. ونحكمو هنايا الوسط تاع الظهر، حاولوا نبانسوه بهذه الطريقه هكذا. عاود نجيبو الظهر تاع الاسفل ونبانسوه نفس الطريقه. ودوك نجيبو هذيك البانس اللي درناها دركا، ونلصقوها كيما هكا، بانس مع البانس، نلصقو بايبانك بهذه الطريقه. وانا قلبت نلصقوها هكذا كيما قلت لكم بهذه الطريقه. هكذا. غادي تلقاو هنا زياده، هاد الزياده هي اللي راح نخدموهم بهم لي بلي. نجمعوا هذه هنايا هكذا، شوفوا هكذا، نجيبوا جوانب مع بعض نلصقوهم بايبانك، نديروها في كلتا الجهتين.
وكي نلقاو هذيك الزياده هي اللي نخدموا بها نيبلي. عفوا راح نلقاو الزياده في الامام، نلقاو الزياده في الظهر. هذيك 12 سنتيم ولا 14 سنتيم اللي زدناها نديرو بها لي بلي. غادي نكحزو هذه هكذا، نلقاو زياده لي زيبان تاع خاسرين. شوفوا هذا الخط حاولوا تفوتوا غير فوقه، خيطوا غير فوقه باش ما تكطوش الخطوط فوق الطابليه وما تجيش الخياطه مليحه. بو انا نطلع نخيط لافيرميتير ونرجع. نسيت قبل ما نركب لافيرميتير نحاول ندير لها العطفه. ركبتها صغيره بالطريقه. صافي نتايا هي متغبنيش. بو هكذا ركبتها صغيره. نجيب فيرميتير ونلصقوها مع بعض. نزيد نخيط نوريكم شويه حتى اللي بيسكت شويه. الكتف هنايا هذا الدخلاني ديرو يشوف دائما للظهر. الطابليه انا غادي نديرها بالفيرميتير. شديت فيها حوالي 76 سنتيم 80 والله ما عقلت. هذه هنايا تاني بليه ديوها تشوف التحت. هذه هنايا عند شابه تبان. هذه هنايا تشوف التحت. دي جاتني حبه. شي 2 متر ونص دخلت لي النيشان. وديك نقلب ونخيطو من الخلف ديرو هاك.
نركبها ونرجع لكم. جيبوا البي تاعنا، نجيو من الاسفل تاع الامام، نحطوا البي كيما قلنا الوجه هكذا، بقالكم هذا هنا هكذا، خيطوا الوجه معها. شو غادي نضطر نقطع، تحس برا تاع واحد غيبيع، ونكمل ونرجع لكم.